كلمات النجوم لل 2019. I know this little seto. بالإجمالي أنا seto. أكيد دول شوية عوانس. Don't sorry. ما شفتش يوم عيدي. لا لا يا هنا، مش انت اللي لازم تقولي هالكلام بوجود شيرين عبد الوهاب اللي ومع دقة الساعة 12 بال 2019 ما شافت يوم عدل. بداية مع كلمة أنا خسارة بالبلد دي، والله العظيم أنا خسارة في البلد. إلى زلت لسانها في حفل البحرين، أنا هنا أتكلم براحتي فمصر ممكن يسجنوني. لحد كلمة شوية عوانس. أكيد دول شوية عوانس. بس يا شيرين كان لازم تسألي سمية الخشاب قبل ما تقولي هالكلمة. الطلاق رزق. طلاق إيه؟ رزق. الست اللي تتجوز راجل ولو يوم واحد وتطلع تتكلم عليه تبقى مش تمام. لا شو هالعصبية يا أحمد؟ معقول نسيت طحال سمية؟ مش قديمة، مش أقل من 7 سنين، كان كل ما نتخانق بعدها هو أنت هتفضلي بقى تقولي لي بطني بطني. الطحال ما خلصنا بقى من الطحال أساسا، ملوش لازمة في جسم الإنسان. والله لازم تتعلموا من طروقة وأصالة اللي ما بتحب تجيب سيرته. أوعى أوعى أوعى. لكنها بكت ولمحت أوي وصارك فيه. وأنه سي كان حدها. يؤبرني أخي العكس سند وحبيبي. تؤبرني إن شاء الله اليوم لا شك. وفينا نقول أنه 2019 كانت رمز للإخلاص والصداقة. أنا ما بحب المنافقين في حياتي. لحظة شوي، قصدنا فك الصداقة. اللي بعمله لألك وهو حجمك عندي أنا بلوك. شغلك بيبي. وما رح تنتهي قصتهم من غير الستيتمنت. I know this little seto. بالإجمالي أنا seto. ما تخافوا، ما تسينا قصة أنغام وأصالة. عملت لها بلوك وأنفولو. حسبي الله ونعم الوكيل، فوت أمري لله. بس أنغام هالسنة لازم نغني لها زقفة زقفة وسقفة سقفة سقفة، نستاهل بوسة وسقفة. فما خلت الـ 2019 تفوت من غير زغروطة. عشان الحسد مش هقول لك. هي مش ناقصة. لازم تحسدك عني. طب أنا عارفة يعني أنا الوحيدة اللي اتجوزت، ما بصوا كلها بتتجوز كل يوم. طيب غني لهم مثل ما غنى وائل كفوري ولاد الحرام. خلي الجمهور هو يحلل لمين معقول تكون. بليز ما بدي احكي عن هذا الموضوع. لا لا هيك صار، لازم نرجع لشيرين لتوعيكم. راجل عامل زي الالمازه فعلا، اللي كل ما يعني بتطلع لبره كل ما بتنور. حب جنن عشت فيه، قرب فرحه حلمت بيه. والله الكثير بيحسدوك يا حسام، وخاصة الشرنوبي اللي بدأ ونهى السنة بحب جديد. مبروك عليهم، ألف مبروك. مين بيعرف ممكن يقلب جبل ومع كل سنة تكون في عروس جديدة. ده جاي. طيب أكو أحد بالطيارة؟ على بالك يا الحلوة على فراقك قاعدة بتشي؟ لا والله، من الصبح لليل مقضيها ببجي. معلش يا جبل، ما رح نقدر نحط كل كلماتك لل 2019. لا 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 Don't sorry. لأنه لازم نتذكر جملة شاهين، بحب منى ومنى بتحبني. ومش معقول تمرق هالسنة وما نحكي عن الروج الأحمر لسيرين عبد النور اللي حتى الكف ما أثر فيه. طيب ونادين الجيم شو كانت تقول؟ سكر الباب ولاك عمل معروف. قوية يا نادين حتى بانفصالك عن هادي أسمر. ممكن تكون مش فاهم شيء، مثل الجمهور اللي انصدم انه قصي خولي متجوز وعنده ولد. شبهني وشبه ماميته شوي. بس لهلا ما عرفنا مين المامي، بس تامر حسني ما فوت فرصه هالسنه الا وحكى عن بسمه. بتقول لي انا حاسه ان انت وكانك بتعمل تامر حسني صغير كده. وبما انه لسه عم نحكي عن العلاقات الزوجيه، ما فينا ننسى انه هالسنه حتى الميت ما خلص من الاشاعات وزوج نور الشريف لدره. بس انا عايزه اتجوز يا اب. وهل ممكن تمر ال 2019 من غير مهرجان الجونه وازياؤه؟ بلاش قرف يا مقرفين. وحتى رانيا يوسف لما قررت تخلي البطانة ما خلصت من الكلام. البطة دافي. وبما أنه عم نحكي عن الأزياء، ذكرونا كم كان سعر فستان ما يعمر؟ تكلفتها 15 مليون دولار. طيب وخسر أحلام قدي صار؟ 80 وعمر دياب ما مرق 2019 من غير ما يغني للبيضة والسمرة وأم روح حلوة. Oh.
أما إليسا فما فيها تترك السنة من غير موهبة جديدة. قاتلتي ترقص حافية القدم